السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الدرس اللي فات قمنا بالتعامل مع SQL Data Source. خدمنا بال SQL Data Source وال Grid View. قمنا بربط ال SQL Data Source بالداتابيز، وبعد ما ربطناها بالداتابيز ربطنا ال Grid View SQL Data Source وفشينا المعلومات اللي كاينة في جدول قاعدة المعطيات في الصفحة تاعنا. دركا راح نخدمو برمجيا، يعني راح نحاولوا عمل صفحة تسجيل دخول برمجيا بالأكواد، يعني تكون أكثر مرونة. واللي لقى كش غلطة يعني في الفيديو اللي فات ولا يتواصل معنا في الصفحة الشخصية للقناة. نديرو نوفو بروجي application web ASP.NET، كليكي على اوكي، ننتظر. نديرو فيد هنا موديل ASP.NET، نديرو فيد اوكي. طبعا كي تكمل انشاء المشروع يظهر لك كيما هاك. نروحو نديرو نيو ويب فورم هنا باش نديرو اجوتي، بالانجليزية تلقى نيو، بعد تروح دير ويب فورم. لهنا دير ويب فورم، خلي الاسم ويب فورم واحد، ولا تحب تغير. هي طبعا في المشاريع الكبيرة لازم تدير الاسماء بما يتناسب مع الوظيفة ولا تاع البرنامج، باش ما تخلطلكش في المشاريع الكبيرة. يعني حاليا احنا غير هاك نكليك هنا في الويب فورم واحد. يعني في الفيديو اللي فات في القناة باش خدمنا احنا درنا الاتصال بقاعدة البيانات، خدمنا هذا كليك هنا برك تاع لي دوني باش خدمنا بالجريد فيو. هذه اللي تخرج لك على شكل جدول. هذا الجدول يخرج لك معلومات اللي كاينه في قاعدة البيانات، وخدمنا بالSQL Data Source. هسه نشوف هذا خدمنا بهذا وبهذا. بالجريد فيو هذه ربطناها بقاعدة البيانات، وهذه ربطناها مع هذه باش تظهر لنا البيانات. دركا راح نحاولوا باش نستخدموا الكود، الكود باش يكون اكثر مرونة، ومنها طريقة اخرى نتعلموها باش الاتصال بقاعدة البيانات. دركا اول حاجة واش راح نديرو، راح نهزو تكست بوكس، كليكي هنا ديرتي حوس على تكست بوكس تقريبا هنا. هذا تكست بوكس 1 حطه هنا، وزيد تحتها دير تكست بوكس واحدة اخرى، وزيد حط بوطون هنا تحت، زيد حط بوطون هنا. درك واش راني حابين نديرو، اصبر هبطو هنا، هذه نسحبوها للاسفل برك، نزيد هبط هذه، وهنا الفوق هنا نكتبو ريجيستر، هذاك شغل اللي يسجل به. هنا يدير الاسم والباسورد، كي كليكي هنا باش يعمل ريجيستر. دوكا كي تكليكي في البوطون، كي نكليكو في البوطون هنا حابين نديرو اتصال بقاعدة البيانات. هذه الدالة الفونكسيون خاصة بالبوطون، وهذه خاصة فويد باج لاود، كي يبدا يلاود في الباجة تاعنا اول ما يظهر الفورم تاعنا تخدم هذه الويب فورم. الحاجة اللي حابين نديروها نجو هنا نديرو كونيكشن سترينج، يعني نديرو اتصال بقاعدة البيانات تاعنا. تدخل هنا باش نجبدو يعني الكونيكشن سترينج.
طبعا في الدرس اللي فات خدمنا بالاسكيال سيرفر مانجمنت ستوديو، وخدمنا هذا الجدول هنا راك تلقاه في تدخل هذه اكسبلوراتور هذه تاع الاوبجي تاع الاسكيال سيرفر، تلقاه هنا. هذا هو الجدول. نحاولوا نجبدو الكونيكشن سترينج هذا قاعدة البيانات. تروح لنا الخصائص، هذا شان دو كونيكسيون بالانجليزية كونيكشن سترينج. هذا اوسو باش كونيكتي مع الداتابيز هذه تكتب هنا اول حاجة لازم تستعمل، تكتب هنا using system. معناتها هذه استخدم system data باش نتعاملوا مع قواعد بيانات. نزيد نكتب using، استخدم فيشي تاع system dot data dot sql client. هذا باش نتعاملوا مع قواعد بيانات. ومن بعد تكتب هنا connection string connection هنا connection، تكتب connection تكتب SQL connection لما أظن SQL connection CON، تسميه كيما تحوس، سموه CON تساوي new SQL connection. تفتح هنا باش تحط الكونيكشن سترينج. هنا هنهزو الكونيكشن سترينج تاعنا هنا، تفتح بهذه الطريقة، تحوز باش تكوليه هنا، تلقاه هنا، تنزل هنا شان دو كونيكسيون. هذا دير كنترول سي باش كوبيها، دير كنترول في باش تكوليها، دير كنترول سي كنترول في، تحط لهنا أروباز. هذه علا درنا الأروباز هذه لخطرة تلاحظ هنا كاين هذاك شغل سلاش، هذه راه يحسبها كشغل سطر جديد لخطرة في البرمجة في السي شارب. هذه كدير هذه سلاش ان معناتها نيو لاين كشغل يطبع سطر جديد، يفهمك شغل عملية واحدة أخرى. تدير هذه الأ معناتها هذا أو كرة غير لف، مجرد يعني connection string. تفرمي هنا بون فيرجيل شاك انستركسيون سي شارب. خلاص هذه هي الشان دو كونيكسيون. ومن بعد تجي هنا كي تكليكي في البوطون هنا تجي هذه الدالة، دير كون دوت اوبن، تفتح الاتصال بقاعدة البيانات، دير كون دوت كلوز، تغلق الاتصال بهذه الطريقة. ومن بعد ما تفتح وتغلق الاتصال واش رانا حابين نديرو، ومن بعد حابين نديرو كوموند هنا، تكتب SQL كوموند يعني ال SQL كوموند، تكتب CMD يعني الحاجة اللي راح نديروها بقاعدة البيانات، تعديل حذف إضافة بحث. تكتب هنا تساوي new SQL كوموند، دير بهذه الطريقة. من بعد دير CMD دوت تايب، نوع الكوموند هذا تحدد النوع تاعها، كوموند تايب تساوي كوموند تايب، نقولوا له راه النوع تكست كوموند اللي راح نديروه. ومن بعد تكتب كوموند CMD على ما اظن، تكتب CMD دوت تكست كوموند تكست هي تساوي، دير الجملة تاعك. درك حابين كي كليكي في البوط باش يدير لنا ريجستر كشغل يسجل هذا المستخدم، يهز الاسم والباسورد يحطها في الداتاباز في قاعدة البيانات.
بصح كاين مشكل يكون يعود واحد في قاعدة البيانات حامل نفس الاسم. ما نديرو هذه الانستركسيون، تقول له select all from database، هذه الجدول شو اسمه logins table. لأنك تدير all from تكتب اسم الجدول، متكتبش اسم قاعدة البيانات. أنا حددناها من قبل، دوكا الخطوة اللي تجي بعد هذه أنك تحدد اسم الجدول، تقول logins table select all كلش from logins table. ولا باش معليش ديرو select all logins table، تكتب where username is equal يساوي وش يساوي، دير 1 2 2 1، دير بلاس بلاس، تكتب هنا text box 1 dot text بهذه الطريقة. قلنا له اختار كلش من هذا الجدول، كيعود اليوزر نيم يساوي text box 1 and تعود الباسورد وش تساوي. هناك تعود تكتب في الكويري، وحاب دير حاجة يعني ديناميك متغيرة كشغل، اكتب هاك دير تساوي، افتح دير 1 2 2 1، دير بلاس بلاس، واكتب هنا text box 2 dot text وتفرمي. خلاص انا درنا select، كملنا الكوموند تاعنا. هذه هي التعليمة اللي حابين نديروها، نبحث على اليوزر نيم والباسورد. هي المفروض نبحث على الباسورد. عادي نجربوا بهذه الطريقة، نحذفوا هذه، خلوا اليوزر نيم برك، واليوزر نيم is equal to، نجربوا بهذه الطريقة، نبحثوا باليوزر نيم برك، ومن بعد نديرو cmd dot execute query non query. هذه تمشي هذه الدالة. خلاص بعد ما تمشي هذه الكويري، يعني الكوماند تاعنا، الخطوة الجاية وش هي؟ الخطوة اللي تجي بعد هذه أننا ننشئ داتا تيبل، نقول له داتا تيبل dt، مثلا نسموها dt تساوي new data table بهذه الطريقة. هكا هذا التيبل هذا اللي راح نهزو فيه المعلومات. هذا بعد ما يبحث وين يحطها، يعني يهز معلومات كشغل هذا من هذه، من الجدول تاعنا. ومن بعد نديرو SQL كوسيط، نديرو SQL data adapter SQL data adapter نسمو DA تساوي new SQL data adapter يتعلق بالCMD الكوموند تاعنا. ومن بعد نديرو في DA هذا دوت فيل كشغل نعمرو فيل. وش راح نعمرو ديتي هي اللي نعمرو شغل. قلنا له شفت الاسكيل داتا ادابتر هذا وش يهز الكوموند. وش هي الكوموند هذه اللي هي select from، راح يهزها هذه الكوموند ويطبقها على هذه الديتي اللي هي الداتا تيبل هذه، يطبقها عليها ويدير لنا فيل ملء للتيبل هذا.
داتا تيبل يهزك شغل بيانات تاع التيبل هذا، صح يطبق عليه هذه الكويري. شغل هذا SQL داتا ادابتر هذا كوسيط راح نعمر به الداتا تيبل. بعد ما نديرلو فيل خلاص هاو تعمر الداتا تيبل. نحوس على DT دوت راوس دوت واش نحوس على الكاونت، عدد البيانات اللي لقاها دوت تو سترينج. ندور على البيانات اللي لقاها هاكا، نحطها وين؟ مثلا ندير فاريابل نسميه نحط فيه هذه المعلومات اللي لقاها. وهذا الاي طبعا نعرفه هنا قبل ما تدخل في نكتب له integer int e. تعرفوا قبل ما تدخل الدالة، مش كل مرة نكليكي في البوطون هذه البوطون قفل هذه، مش كل مرة نكليكي فيها يبقى يدير لي في الاي هذا. نقول له initialisation هذه اي يبدا تساوي 0. هنا واش قلنا له int e string ولا int to string اي to int ولا to string. دقيقة فقط، عذرا. هنا حابين نحولوا عدد البيانات اللي لقيناها في البحث هذاك نحولوها الانتيجر. نكتبو هنا خطرك دير هنا الدوت، شوف ما تخرج لكش انت، تروح حتى لهنا دير convert خلي سباس convert dot to int 32 افتح قوس وفرمي هنا باش يحول لك هذه كل انتيجر. ومن بعد دير اف هنا اف اي تساوي 1، معناتها كاين اسم، لقينا اسم معين. لهنا قلنا له ابحث في الجدول هذا كي تلقى يوزر نيم مثلا يساوي السابق. اذا لقيته قول اكتب لي ولا اطبع مثلا ريسبونس، مثلا يطبع لي ريسبونس دوت رايت، باش يطبع لي يقول لي اليوزر نيم هذا راه اكزيستي مثلا يوزر، ولا انت ولا ادخل اسم اخر، ولا يطبع لي exist باللي راح exist try again. يقول لك حاول مجددا try again. يقول لك user name exist try again. وإلا إذا كان ما يكزيستيش else يسجلك في قاعدة البيانات هذه. كيفاش يسجلك؟ تعاود تهز هذه تعمل له كوبي تجيبه هنا ودير insert، بدل هذه الكويري برك دير insert into logins table insert into logins table. واش راح insert؟ نشوف السنتاكس باك ونرجع دقيقة نكمل. قلنا هنا نديرو insert into logins table. هذا واش راح ننسرتي value قيم هذا value قيم هذه اللي هي
زوز قيم برك، نديرو 1 2 زوز 1 2 2 1، نديرو بلاس بلاس تكست بوكس اللي هي تكست بوكس 1 دوت تكست، القيم اللي راح نديرلها انسرت. القيمة الثانية 1 2 2 1، دير بلاس بلاس تكست بوكس 2 دوت تكست. بهذه الطريقة تقريبا. هذه لهنا كي تكليكي على البوطون يحوس على الاسم، اذا لقى اسم يكزيستي في قاعدة البيانات يقولك ادخل اسم واحد اخر، اذا ما كانش يكزيستي انسرتيه. هذا مكان نسيو نديماريو اللوجيسيال تاعنا. ننتظرو حتى نديماري اللوجيسيال، بس انا نطفي تسجيل وبعد نرجع. هكا تظهر لك الصفحة هذه، جرب تدخل اي اسم بهذه الطريقة المهم. طبعا هنا ماناش دايرين شغل فاليداسيون ولا كلمة المرور لازم تكون طويلة، ولا في دروس متقدمة ان شاء الله نحاولو نديروها. نكتبو اي اسم باسورد، تطلب هنا في البوطون. شوفوا الخطأ اللي يظهر هنا، اكيد كش ما نسيت حاجة. هنا يقولك execute not query. la propriété connection n'est pas initialisée. Comment SQL command. donc نشوفو البروبليم هنا. طبعا هنا درت غلطة، invalid operation exception execute no query. كي جاي execute هنا إشكال هذه صحيحة ترجع اللي قبله صحيحة. الإشكال هنا SQL command هنا مي متعلقة بوالو، لازم نربطها باللي قبلها هذه الكونيكشن. باش تربطها هنا غلط، مديرش new SQL command، تكتب connection con dot دير هكا connection dot create command. مفروض هكا create command هكا بهذه الطريقة. نجربو مرة أخرى ونحاولو نعالجو الأخطاء اللي تظهر في البرنامج. طبيعي الواحد يخطأ، لأنه في البرمجة لازم تعود نفسك ياسر تكتب كودات باش ما تنساش الكود تتعود عليه. تقريبا أفضل طريقة باش تعلم بروغراماسيون هي عبر المشاريع، انك تشوف تابع في اليوتيوب والله المشاريع اشخاص يديروا مشاريع والله تعلم منهم. شخصيا محبش نتبع الدروس ياسر تطول. المهم نستناو حتى نديماري البروغرام تاعنا ولا الصفحة تاعنا. تجيك هاك ريجيستر، ندخل بار اكزومبل يوزر نيم باسورد، تكليكي على البوطون هذه شوفوا واش يقولنا. خطأ system comes name or member of does not match. درك نزيدو نحلو هذا المشكل. طبعا هنا حلت المشكلة، نسيت باش ندير الاخر. في الانسيرت كويري تكتب insert into login table username password الفالي هذه، لانه هنا كي تدخل الجدول تاعنا عندك الاي دي واي دي يوزر نيم باسورد، حابين نهزو اسم وكلمة السر نحطهم هنا، اما الاي دي واليو اي دي يعمرهم بار ديفو. لاجل هذيك لازم تذكر له هنا وتقول له insert into login table username والباسورد.
كون راح دير قيم واحدة أخرى دير فاصلة وتكتبهم. هنا عندنا قل يوزر نيم والباسورد، لأجل هذيك ظهرت لك الخطأ قالك does not match، لأنه عندك 4 قيم احنا درنا غير 2 قيم، مالا تذكرلو هذه وهذه. هي في الواقع كون مجاش عندنا ID وهذه بار ديفو تقدر تمشيها كما الحالة هنا في هذا الفيديو. اكتب insert into product value، هذا عطالي value برك كما هنا هذا الدور غير لي value. اما بالنسبة للحالة تاعنا عندنا اليو اي دي بار ديفو هنا هذه الصفحة، ومن نكتبو insert into login stable username password وتذكرلو الفاليو. بعد ما يتم التسجيل تاعك يسجل لك الاسم والباسورد يكتب done. هنا هذه هي في الريجستر. تحب يعني ايضا باش تعاون روح تخدم SQL data source، هنا تروح SQL query كما في الدورة اللي فاتت، دير insert query هذه تهزها تكوبيها وكوليها في الكود هذا، او يختمها لك يعني نروح البروغرام كوليها هنا وبدل برك هذه T1 و T2. دير هنا فاصلة هذه دير فاصلة واحدة ومن بعد زوج 1 دبل 1 دير بلاس بلاس وكتب تكست بوكس. هذه هي كديماريها ويخرج. هسا نحسن البرنامج اكثر. SQL data source هنا حاب في السيلكت هنا راني داير insert query غير باش نكوبيها برك نعدها حتى داخل. نروح دركا للسيلكت كويري، هنا السيلكت كويري منديرش سيلكت اول، مانيش حاب ندير سيلكت اول. نمسح هذه ندير جينيري ديركات تيبل هذا نديرو اجيتي. قلنا التيبل هذا نديرو اجيتي. هذا هنا نحي هذه هنا ندير سيلكت غير اليوزر نيم والباسورد. اليوزر نيم هذا خرجوا زوج سنة معاهم. ندير جينيري ميكات هذه اجيتي نحي هذه. هنا حابين نديرو سيلكت وار يوزر نيم، هنا كتهبط هذه هنا select username from login table. حابين نزيدو where دير filter where واش راح دير. حابين نديرو اليوزر نيم يساوي T1 دير هاك at T1 يعني text 1 دير اوكي. تخرج لك select username from login table where username يساوي T1 وشنو هي. ندير actualize تربطها هنا مع الكنترول اللي هو text box 1 دير اوكي. زيد هنا تهبط دير grid view، هنا دير grid view تربطها من SQL data source اوكي. دير 1 هذا ممكن. تروح ديماري البروغرام هذا ديماري البروغرام باش تشوفوا النتيجة. ديماري البروغرام هنا مثلا تكتب مثلا بهذه الطريقة تعاودها هنا تكتب هذه الكلمة وتعاودها هنا كنترول سي كنترول في تكليكي هنا يسجل لك هنا يقول لك ها وراه اسمك يدير لك تسجيل دخول. تخيل لو انه دخل نفس هذه المعلومات كليكي على البوطون
شوف شو يقول لك يوزر نيم اكزيست تراي اجين، يقول لك بدل اليوزر نيم هذا الخطرة هذا اكزيست، دير 3 مثلا، يروح هو يسجلك، وتزيد تعاود تسجل نفس اسم المستخدم، يقول لك راه اكزيست تراي اجين. هذه هي الفكرة. هنا هذه تظهر لك هكا، تحب دير اليوزر نيم وتظهر حداه الباسورد والاي دي واليو اي دي، هذيك نورمال، غير تبدل هذه تروح SQL داتا سورس وتبدل السنتكس تاعك في السيلكت، هنا في السيلكت كويري تبدلها. هنا قلنا له سيلكت يوزر نيم، تحب دير الباسورد والاي دي واليو اي دي نورمال، تحب دير هنا اي دي تزيدهم برك هنا، وكما شفنا في الحلقة يعني في الدورة اللي فاتت. هذه باش دير الريجستر. طبعا انا عدلت على البرنامج اللي يسمح بالشكل التالي. مثلا كي تجي راح تعمل ريجستر، تكتب مثلا بهذه الطريقة، مثلا تكتب اي شيء، دير ريجستر لهذا المستخدم يقراك، تكليك على البوطون. هنا ثاني عدلت في السيلكت هذه، هنا ما نقدرش عدلت على عملية سيلكت، درتو سيلكت اول، كالت على اليوزر نيم غير باش نشوف المستخدمين، تصبح بهذه الطريقة. مثلا كي تجي راح دير اللوغين ديال الاكراك هذا اللي سجلت، تكليكي هنا يقول لك راح اكزيست. مثلا كنت تحاول دير عملية لوغين المستخدم ما نعرفوش كيما الاو او ما كانش في الجدول هذا، كاين DNS و Y، هذا ما نعرفوش، كندير له you have to register، لازم هذا الاو ندير له ريجستر بالبرام، تكليك يخرج هنا. دوكا لهنا تقدر دير لوغين، كي تكليك هنا يقول لك exist، نفشيها لك هنا. التعديلات اللي درتها على البروغرام، اول حاجة في الويب فورم 1 الخطرة كون الدرس يطول اكثر، دوكا راه عندنا نص ساعة من اللي حنا نسجلو. المهم كان عندنا هذا الريجستر، زدت تاع اللوغين هذا، وهذا اللي راك تشوفوا فيه هذا مجرد تيبل راك تضيفه من درك. نقول لك كيف تجي هنا مثلا مساحة فارغة هذه، دير تيبل باش ننظموا الخدمة، برك دير انسيري ان طابلو، درتو 4 على 4، تكتب هنا 4، تكتب هنا 4 مثلا، تكليكي على اوكي وتهز هذه البوطة عادي تسحبها هاك، تكليكي هنا تسحبها باش تنظم الخدمة تاعك. هذه هي الفكرة. الفكرة الاخرى في البوطون هذه تاع اللوغين، تكوبي وتكولي نفس الكود هذا تاع الريجستر، دير له كوبي كولي. هذا التغيير اللي يحصل، هذا الكود كامل هذا دير له كوبي كولي، الحاجة اللي تبدلها نحي هذه برك، مديرش انسيرت الخطرة هذه لوغين، ماكش راح دير ريجستر لوغين. والحاجة اللي تبدلها التكست بوكس هذه كانت 1 تولي لك هنا 3، تهبط هنا تولي تكست بوكس 3 هنا. ليش؟ لانه هذا في الويب فورم 1 هذه تكست بوكس 3. نراجعو مع بعضنا الكود هنا. وش تقول له في اللوغين؟ تقول له الاي يبدا بالزيرو، افتح الكونيكسيون و SQL كوموند، تكري الكوموند وتقول له راها تكست، وتقول له ابحث لي على اليوزر نيم في الداتابيس هذه تاع سيلكت، يبحث لك عليه وتخدم وتكزيكيتي هذه الكويري، تخدم داتا تيبل SQL داتا ادابتر اللي هما DT و DA، تربط DA هذا بالCMD. طبعا هذه الSQL كوموند مربوطة هذه اللي هنا تكونفيرتي النتيجة اللي تحصل عليها. إذا كانت 1
تقول له هذا المستخدم يكزيستي على يكزيست. دير ريسبونس، المفروض هنا دير ريسبونس في الدورة الجاية ولا في الفيديو الجاي نقول لك كيف دير ريسبونس ريدايركت. ولا هنا else اذا كان المستخدم غير موجود تقول له you have to register، يعني لازم يجي لهنا الويب فورم هذا ويدير ريجستر. هذا كل ما في الدورة. أرجوكم يعني أصدقاء لا تنسوا الاشتراك في القناة، ادعمونا لنواصل. يعني تقريبا حد الآن الفيديو فيه 35 دقيقة. نرجو منكم دعمنا لمواصلة المزيد، تقديم المزيد من الدروس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الساعة 12. سلام شباب.